هل هي مؤامرة اللي قاعدة تصير ضد الشركات الصينية؟ كيف هم يطلعوا بتقنية ما طلعت فيها الشركات الأمريكية؟ وهل هالتقنية آمنة أو لا؟ وبرضه بتكلم عن وصول أبل للمركز الأول، وهواوي صارت للأسف مو موجودة على الخارطة ولا حد قاعد يتكلم عليها. خلونا نبدأ حلقة جديدة من الأخبار اللي فيها مؤامرات كثير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. حلقة فيها مؤامرات كثير وفيها تقنيات يمكن ما تشوف النور قريب. أول شيء ببدأ بتقنية الشحن اللاسلكي وتوضيح مهم. الشحن اللاسلكي موجود من كثير من السنوات، ولكن كان دائما مبدأ وجود جوال على قاعدة شحن. قاعدة الشحن تربط بالسلك، والجوال لازم يكون ملاصق لها أو يبعد ما يصل إلى نص سنتي بالكثير، ويصير عملية الشحن اللاسلكي. من يوم ما يبعد هذا الجهاز عن قاعدة الشحن، عملية الشحن اللاسلكية ما تكون موجودة. فهنا بدأ مصطلح الشحن اللاسلكي الحقيقي، بحيث أنه الجهاز يكون بعيد مرة عن القاعدة ويتم عملية الشحن زي اللي احنا متعودين عليها في الشحن اللاسلكي. مي تشارج اير من شاومي شاحن جديد عبارة عن بوكس تحطوه في طرف الغرفة، يبدأ يشحن الجوالات اللي موجودة في مجال هذه الغرفة بقدرة 5 واط. بداية مسيرة نوع من الشحن تكون مقدار بسيط وتبدأ تزيد وتتطور مع الوقت، ونبدأ نشوف كل إصدار من الجوال يدعم شيء إضافي وأقوى وأحسن من ناحية الشحن. ولتوضيح التقنية، نفس هذه القاعدة فيها نوعا ما أناتل ترسل زي البيم، زي الموجات عالية الكثافة. هذه الموجات تساند في شحن الجوال، لأنه نفس الأناتل اللي موجودة حقة الإرسال في شبيهاتها مصغرة موجودة في الجوال في الجهة الخلفية لاستقبال الإشارات، وبالتالي تمكين عملية الشحن. الشاحن ينحط في الغرفة، وأي جهاز موجود في الغرفة في نفس تقنية استقبال الشحن حتشتغل عليه. يعني مو الجوالات اللي موجودة بين يدينا الحين، لا، لازم يكون فيها مستقبلات الشحن، واللي كمان يمكن تكون لازم من نفس الشركة، لأنه ما في ستاندرد موحد ما بين كل صناع شواحن اللاسلكية الحقيقة اللي بادية تصدر وتجي في الأسواق. إذا المستقبلات موجودة هنا وحطيتوا يدكم نوعا ما أنتوا تأثروا على أدائها، فبالتالي بيلكم تمسكوا الجوال زي كذا أو تمسكوا الجوال زي كذا، وتلاقوا أن المستقبلات تمسك الإشارة صح، رغم أنه في بعض التقارير تقول لا هذا الكلام مو صحيح. ولكن أكدت أيضا مواقع رسمية بأنه الشحن اللاسلكي مع وجود أجسام قد يؤثر على أمرين: قدرة الشحن، وأيضا على الجسم اللي يعيق نفس الشحن. ولحظة، هل الشحن اللاسلكي الحقيقي هذا أمر آمن أو لا؟ إلى الحين ما في أحد قاعد يأكد. تعودنا أنه التقنيات تطلع من الولايات المتحدة الأمريكية أو أوروبا أو الدول اللي في عندهم نقدر نقول أنظمة متقدمة من ناحية الأمان التقني، وبالتالي عشان يقدروا ينزلوا أي منتج للناس لازم يسجلوا العلامات التجارية والماركات، ولازم يمروا ويحصلوا على السجل الاتصالات وسجل الرادارات، سجل الأنواع من البيمز اللي موجودة في الجهاز. لازم أيضا يوثقوا أنه سليم وآمن وغيرها من الأشياء. ولما يكون الموضوع زي كذا بالتأكيد نعرف أنه مدى الأمان أعلى، كون أنه هناك ناضجين نوعا ما في التقنيات يوصلوها صح للناس، عشان ما تجيهم قضايا بعدين توديهم في داهية. نفس الشركة اللي سوت التقنية وربحت بعدين يجيها قضايا كثير وتخسر. فهم يحاولوا يحموا نفسهم أكثر من أي شيء. أضيفوا إلى ذلك أنه هذه التقنية ما قالت الشاومي متى بتبدأ توصل للأسواق بشكل رسمي، ولا قالوا مدى إطلاق الجهاز والأجهزة اللي بيتم دعمها من خلال الجهاز الأول هذا. وقالوا أنه التقنية بيتم تطويرها بحيث أنه يمكن جهاز واحد في كل غرفة يكون أمر مستبعد مستقبلا، ويصير عندكم جهاز واحد في البيت أو جهاز واحد في نفس الدور أو العمارة، وكذا كل الأجهزة قاعدة تنشحن. مسألة 5 واط أنها بسيطة معاكم، حق بسيطة، ولكن لما الجوال أصلا في مجال شحن طول اليوم بينشحن. يعني إذا أموركم في البيت حتلاقوا دائما أصلا قدرة صرف الجوال بسيطة للكهرباء، لأنه قاعد يشحن طول الوقت. فعرفنا أن الأمور هنا كويسة. ولكن الأمان هي النقطة الأساسية اللي الحين ما حد قادر يثبتها. موتورولا راح تلحق شاومي واعلنت عن نفس التقنية المشابهة بالنسبة لهم، اللي عندهم انتل خاص في بث الشحن. جربوا مع جوالين، حطوا جوالين كلهم من موتو، وبينوا انه نعم قدرة الشحن موجودة من مسافة، واثبتوا انهم ايضا مصنعين لهذه التقنية. احيانا التقنيات تكون خرافية وممتازة وبتلغي كم كبير من التقنيات الاخرى اللي موجودة في نفس السوق. فلو جت شركة ونزلت هالتقنية خربت مجال ضخم بين الشركات الكبيرة، بين ربح وإنتاج، وخلاص خربوا عليهم واحتكروا هم السوق. هذا الأمر الشركات ما تحبه، بالذات الشركات الأمريكية. شفنا ايش صار في شاومي، شفنا ايش صار بهواوي مع الولايات المتحدة الأمريكية، وشفنا بعض التطبيقات أيضا وكمية الحروب اللي صارت عليهم. فهل تتوقعوا أنه الشحن اللاسلكي الحقيقي قادم لشركة زي سامسونج وأبل،
أو لا؟ لسه ما ضبطت، وحنبدأ نسمع أخبار ومشاكل عن الشركات الصينية والتقنيات اللي هم سووها في الشحن الحقيقي اللاسلكي. أنا بصبر وأشوف، لأنه هالنظرية صار لها 12 سنة وهي قاعدة تعيد نفسها بنفسها. انتقل لأخبار أخرى. وآنر، نعم، الرئيس التنفيذي حقهم يقول أنهم راجعين للسوق بشكل جدا كويس، وأيضا مع دعم كامل لتطبيقات جوجل، مما يعني أنه حنشوف تقنيات مستوحاة من نفس التقنية الأساسية اللي تطلع في أجهزة هواوي على أجهزة آنر في موديلات قادمة. وما أظن شركة حتنفصل عن الثانية إلا وحيكون عندهم خط إنتاجي ممتاز ل5 6 7 سنوات قادمة، مما يعني أنه أجهزة بتيجي من آنر حتكون فيها إبداع جدا حقيقي وممتاز من هواوي، فمتشوق جدا لها العودة القوية. وصل جهاز الألترا بمعالج الكوالكوم سناب دراجون 3 8. إلى الحين الأمور غريبة، مرة الكوالكوم أحسن من إكسينس، ومرة الإكسينس أحسن من كوالكوم. وبالتأكيد بالنسبة لي التجربة والاستخدام مو بس الأرقام هو اللي حيبينوا بالضبط كفاءة أي الأجهزة أفضل من الثاني. تخيلوا أنه تجربة واحدة بيّنت لنا أنه الإكسينس أقوى من السناب دراجون بمعيار ضخم، بعدها بشوي جاء تحديث لنفس الكوالكوم سناب دراجون، هي صدفة أي ما أدري، جاء تحديث بعدها صار الكوالكوم أحسن بشوي، وإحنا نصور هذا الفيديو جاء تحديث لنفس الإكسينس. في سباق ما بين المعالجين، لأنه أصلا يعتمدوا على منظومة جهاز دوب وصادر، ففي تحديثات كثيرة ولازم نشوف مين فيهم الأفضل. الأمور اللي أنتم طلبتوها إلى الحين: قدرة الشحن والبطارية، تسخين الجهاز وهل هو يحمى أو لا، تعدد المهام وقدرة الجهاز على تعدد المهام، قدرة اللعب، وأيضا الحرارة مع الألعاب هل بتكون عالية أو لا. وبالتأكيد لو تكلمنا على مدة وكفاءة استخدام الطاقة من نفس البطارية، لأنهم اثنين بطارياتهم نفس الشيء، ولكن كل واحد من المعالجات يقول أنه أنا أفضل من ناحية كفاءة الطاقة. تبون أشياء ثانية أعطوني في التعليقات، ومن عيوني أبشروا قادم المراجعة بشكل مرة رهيب بإذن الله. شركة سامسونج جديا تبدأ تزود شاشاتها القابلة للطي بنوعها العمودي والأفقي لشركات الطرف الثالث، مما يعني أنه التقنية نفسها هم متقبلين يبدأ شركات تحطها في جوالات أخرى غير جوالات الفولد والزي فليب. فتوقع أنه عام 21 حيكون في كثير شركات تنزل جوالات قابلة للطي، شاشاتها قابلة للطي، مو الجوالات عادي نقدر نثنيها لو خربناها. وأيضا نشوف هالتقنية تنتشر بشكل أكبر بقدرة اقتصادية من ناحية السعر، وأيضا بفئة مبدئية وسعر أفضل كثير لنا كلنا. أبل تتفوق في آخر ربع من عام 2020 بأكثر كم من المبيعات، وتحقق أكثر من 91 مليون جهاز تم بيعه، وبالتالي تصير الرقم 1. صارت الرقم 1 من عدد الأجهزة. مين اللي كان لازم يصير رقم 1 قبل سنتين؟ هواوي. وهواوي في من وقف لها في المرصاد، والنتيجة انه ابل الحين طلعت لي اول مرة كم اجهزة جدا كبير في عام 2020، وقدروا بكل جدارة يصيروا اكثر شركة تبيع اجهزة في عام 2020 باخر شهر. ولسه الاحصائيات الباقية والتفاصيل بتجي اكثر من IDC ومن مواقع مختلفة تخصصهم الاحصائيات والارقام، ونشوف هل بالفعل هواوي حتقدر تقاوم وتنجح وتستمر او لا. بشكل رسمي شاومي ترفع قضية في المحاكم الامريكية على نفس القرارات اللي طلعت ضدها في الولايات المتحدة الامريكية، ويقولوا احنا وضعنا نظامي وامورنا طيبة وكل شيء تمام، كيف انه يطلع علينا قرار يوضعنا في نفس القائمة السوداء البلاك ليست؟ امر غير مقبول، وعارفين ان المقاومة اللي حيسووها دي حتجيب نتائج مرة ايجابية اذا مشت امورها صح، وما يصير فيهم اللي صار في شركة هواوي عالميا وتأثروا بشكل كبير. وما زلت انتظر عودة هواوي الى السوق، ونشوف بالفعل هواوي بالتقنيات الكثيرة حقتها ينافسوا الشركات بقدرة وفعالية جدا كبيرة. مقارنة كبيرة جميلة قادمة لكم ما بين الميت 40 برو والجالكسي S21 ألترا، ولكن نتكلم على نسخة الإكسينس. هالمقارنة تفاصيلها مثيرة للاهتمام، كل واحد من الجهازين قاعد يجيب تقنيات في الزوم وفي ثبات التصوير، ولكن واحد منهم تفوق على الثاني وبجدارة، رغم انه نظام محلول نقطته عارفين انه رايح لسامسونج، الا انه لا بتشوفوا المقارنة بتعجبكم. هذه الاسبوع الجاي بإذن الله وشغالين عليها. تقرير من جريدة الواشنطن بوست يفتح الأبواب على متجر التطبيقات حق شركة أبل بعدم وجود أهلية كاملة لكامل أمور الخصوصية اللي موجودة في كل تطبيق من التطبيقات الكبيرة المعروفة الشهيرة
ليبل الخصوصية وشعارات أو نقدر نقول معلومات الخصوصية واضحة عليها وكم المعلومات اللي تاخذها. ولكن نفس ناشر التقرير في الواشنطن بوست لقى إنه بعض التطبيقات بالذات تطبيق هو ركز عليه حق سلايم، لعبة سلايم كذا حق الراحة نفسية، هذا التطبيق غير مطابق ما يطلبه والتمكين اللي يحصل عليه من الجوال مع ما وجد من ليبل وشعار في نفس متجر التطبيقات. هذا الأمر يعني إنه يمكن يكون في بالفعل تطبيقات كثيرة ما فيها ليبل حقيقي 100% يعني بالخصوصية، ونعرف إنه الشركات الكبيرة هي اللي قاعدة تجيها العين بشكل كامل ويجيهم التحدي والمنافسة على متجر تطبيقاتهم. أما الشركات الباقية او اصحاب التطبيقات الباقيه امورهم كويسه، قاعدين في الخفاء ياخذوا معلومات، يعطوا فيسبوك، يعطوا جوجل، امورهم كويسه، ما حد قاعد يتكلم عنهم لانه كم المستخدمين قليل ويمكن اصلا هم سر وراء اللعبه الكبيره. شركه هيونداي ما هي مبسوطه على القرار اللي قد يصدر من شركه ابل بانه شركه ابل ستصنع سياراتهم القادمه في الولايات المتحده الامريكيه، وبالتالي تكون ابل كار مصنوعه بالكامل في امريكا ولا يعتمدوا على مصنع خارجي طرف ثالث زي هيونداي او اي شركه ثانيه يصنعوا في دولتهم نفس السيارات. ابل لو سوت هذه الخطوه هي ناجحه 100% وعارفه انها تقدر تصنع السيارات في مكانهم، رغم انه السعر عارفين انه حينعكس بشكل سلبي، حيكون مرتفع مره لانه صناعه امريكيه، فبالتالي اليد العامله اغلى، ونعرف انه السيارات ما حتكون تنتج بالكم الكبير ولا حتكون سعرها كويس وقريب. يعني يمكن يقول لك تشتري سياره يجي معها سماعات، يمكن يبالك تدفع عليه عشان ابل كار بلاي، لا مو كار بلاي، يبالك تدفع عليه عشان ابل كير. انت بدايه بدون شاشه تيجي السيارة بدون شاشة، صح، تيجي السيارة بدون شاشة في 3 كاميرات. نهاية الحلقة وكل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. داخلين على أسبوع جدا جميل في التقنية والتقنيات جدا كثيرة جاية، فالله يا رب يقوينا ويقويكم بإذن واحد أحد.